دلوقتي هنتعلم ازاي نقطع المنديل وترجعه تاني في ايدك. اهو ايه قطعته، الحته اللي قطعتها هدخلها جواه والفها كده. ده هحطه في ايدي. لازم نفتح المنديل. افتحه اهو اهو اهو، مفهوش اي حاجه، منديل سليم زي ما هو. ايه السر؟ احنا محتاجين اهو منديلين، واحد بنقطعه لازم طبعا نبقى لابسين حاجه طويله، واحد اهو بنقطعه حته ايه كده اهي. بعدين نيجي نحطه كده هنا كده هنا، فهو بيبان ان انت ايه بتقطع المنديل كده وتبين ان هو بيقطعه. بعديها انت الحته دي لازم كده تمسكها كده عشان تبان ان هي مقطوعه، وهي بعديها تعمل نفسك بتدخل كده جوه دي ودي، تروح ضاربها كده بصباعك تدخل كده. بعديها تيجي ايه تلفها كده ويطلع لك المنديل سليم. يا رب تكونوا استفدتوا مني. باي باي.